نشوفوا شكون اللي رد. انا نقول اسرائيل. هو دي باينه، هو دي اسرائيل ديريكتومون. ومصر اسرائيل دايركتومو واضحه وضوح الشمس. يا مشرف انا يمكن ما اكملش والله عادي. انا مريت على المقطع وفي حاجات خطيره جدا ممكن تعور لي الكلى، ممكن اضحك بالذات يا صاحبي وانت عارف ان انا تعبان، والله اني تعبان وحالتي حاله. هذا وزير الاعلام، ماذا يريد وزير الاعلام هذا؟ المشكله انه مأزوم يتكلم وكانه في امساك. امانه انه يتكلم مسكين مثل الذي عنده مشكله تفخم. هذا وزير الاعلام حقهم. الاشاره هنا الى ان بعض الاغاني القديمه قد دخلنا في الاغاني، خلنا من الرياضه للاغاني، لابد في اللقاء. الله يا مشرف يا مشرف، وش صلحت لي الله يهديك؟ من هو هذا وزير المواصلات؟ المعاداة عندنا خاصة في طبوع الشعبي والتلمساني وتلك المتعلقة بمناطق الثورة وتيدي كلت وعين صالح هي أغاني جزائرية خالصة حسب المختصين في التأصيل لتاريخ الفن والشعر، وإن بدت للبعض. أسألكم بالله يعني بس شوفوا نفسية الرجل يتكلم عن الفن والشعر والأدب. أسألكم بالله يعني هذا النفسيات المأزومة لها علاقة بفن؟ يعني ربما هو عندهم تراث الأمانة كما قيل لي قديما، كانوا شوية القدامى نوعا ما عندما كانوا يحتكون بالمغاربة، عندما كانوا يلتقون بالمغاربة في تلمسان في هذه الأمور كان عندهم حس فني. لكن هذا النفوس وهذه الأرواح التي في دواخلهم، هذه النفوس المعقدة وهذول الناس المأزومين، معقول يستمتعوا بغنى ولا يفهموا في فن ولا يفهموا؟ يا أخي أنت لك علاقة بالعفن مو بالفن. وهذا نفسه بيتكلموا سترون بعد شوية ممزوز بيمتز كأنه مسكين عنده مشكلة ما قادر أيوة أنها لبلد آخر، لبلد آخر المغاربة كله مسروقات كلهم. أيوة مجرد أنها قام بإعادتها إما بدافع الإعجاب وإما لغاية خبيثة شملت عمليات تجنيس بعض المطربين الشاب خالد أيوة الجزائريين وتقديم إغراءات مادية ومالية لهم. لقد انتهزت الجارة الغربية كما تعلمون بلا وازع إخلاقي. يا عيبة يا مغاربة، يعني وجدوا حالكم. وزير الإعلام بيجلدكم جلد الآن. الجارة الغربية سرقتوا عليهم الشاب خالد هذاك اللي يضحك. الشاب خالد سرقتوا منهم، أعطيتوه الجنسية، سرق الأغاني، سرق الفن، سرق التراث، ما عندكم والو. الآن ناوي يجلدكم. أيوة الفترة الصعبة التي مرت بها الجزائر في تسعينيات القرن الماضي للإمعان في مشروع السطو عمل غير أخلاقي يا مغاربة. خليتوهم وهم مشغولين بالعشرية السوداء ورحتم سطيتم على كل شيء، سرقتوا كل شيء، سرقتوا الجماعة مشغولين في تقتيل بعضهم البعض وانتم رايحين تسرقوا الشاب خالد وتسرقوا الأغاني والموروث والملحون والقفطان والكسكسو وكل شيء. كل هذا تم. هذه أخلاقكم يا مغاربة، تتركوهم وهم يتطاحنون 10 سنوات وأنتم تسطوا